مشاركتي جاتني جات عيط من نهار عيطوا عليا، سمعت بان كاين فيها 11 فنان عاد انا وعرفت شكون هما الفنانه، فرحت والله الا فرحت. انا صافي بليزير اغنيه تسمع من بزاف ديال الاصوات ماشي غير من واحد، وكلنا كيشرفنا نغنيو على الوطن ديالنا وعلى المنتخب المغربي، ونتمناو يشرفنا ويمثلنا احسن تمثيل، وغيكون ان شاء الله احسن تمثيل. وانا فخور باش نكون في هذه الاغنيه لان على المنتخب الوطني، وحنا راه مغاربه ما عندناش مشكل. وسيدنا الله ينصرو معروف بهذا الشيء، معروف بهذا الشيء ومعروف بقلبه الكبير، والله يخليه لينا. اما انا ما درتش الاغنيه كنتسنى رساله ولا شي حاجه، انا مغربي كنموت على المغرب، كنبغي المنتخب الوطني ديالنا، غنينا الاغنيه على المنتخب الوطني يا ربي تكمل عليه ويمثلنا احسن تمثيل، وكيبقى سيدنا فوق راسنا وعينينا. عاش الملك الله يخليه لينا. انا كيعجبني حاتم عمور، كيعجبني سعد المجرد، وكيعجبوني بعض الشباب الزوينين اللي خرجوا حتى هما هاد الايامات، ايهاب امير، زكريا غفولي، كلشي كلشي دري زوين الحمد لله، موسيقى زوينه وكلام زوين الله يكمل عليهم. انا كنشجع كلشي بيان سير، كيما انا في الاول دعموني الناس، انا نبغي ندعم الله يعاونو الله يكمل عليه، راه خدام على راساتو حتى يوصل حتى هو بشويه عليه، خصو يتسلق درجه بدرجه. الجمهور الكريم الله يحفظكم، شكرا، عيد مبارك سعيد، الله يحفظكم. ويتيكيتيكتيوتيو، قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا جيم.